نطالب الأمم المتحدة برفع العقوبات عن السفير أحمد علي عبد الله صالح وكلنا أحمد علي عبد الله صالح. من أجل وطن جديد ومستقبل زاهر نطالب الأمم المتحدة برفع العقوبات عن العميد السفير أحمد علي عبد الله صالح كلنا أحمد علي عبد الله صالح. أنا نطالب برفع العقوبات عن الزعيم أحمد علي عبد الله صالح. نطالب برفع العقوبات على السفير أحمد علي عبد الله صالح كلنا أحمد علي. نطالب الأمم المتحدة برفع الحصار على السفير أحمد علي عبد الله صالح. نطالب الأمم المتحدة برفع الحصار على السفير أحمد علي عبد الله صالح كلنا أحمد علي عبد الله صالح كلنا أحمد علي عبد الله صالح كلنا العبيد أحمد علي عبد الله صالح. مجلس الأمن برفع العقوبات على السفير أحمد علي عبد الله صالح كلنا السفير أحمد علي عبد الله صالح بالروح بالدم نفديك يا يمن. نطالب الأمم المتحدة ومجلس الأمن الدولي بالإفراج عن السفير أحمد علي عبد الله صالح وكلنا أحمد علي عبد الله صالح نعم وألف نعم لأحمد علي. نطالب مجلس الأمن برافع العقوبات عن أحمد علي عبد الله صالح كلنا أحمد علي عبد الله صالح. نطالب مجلس الأمن الدولي برفع العقوبات عن السفير أحمد علي عبد الله صالح وكلنا السفير أحمد علي عبد الله صالح. نطالب مجلس الأمن برفع العقوبة على السفير أحمد علي كلنا أحمد علي. نطالب بالإفراج عن السفير أحمد علي عبد الله صالح كلنا أحمد علي. كلنا أحمد علي. نطالب مجلس الأمن بالإفراج عن السفير أحمد علي عبد الله صالح وكلنا أحمد علي عبد الله صالح. نطالب الأمم المتحدة ومجلس الأمن الدولي رفع الحصار عن العميد السفير أحمد علي عبد الله صالح وكلنا أحمد علي عبد الله صالح. نطالب الأمم المتحدة بالإفراج عن العميد عن السفير أحمد علي عبد الله صالح وكلنا السفير أحمد علي عبد الله صالح. كلنا بالإفراج عن السفير أحمد علي عبد الله صالح كلنا أحمد علي عبد الله صالح. نطالب مجلس الأمن والأمم المتحدة برفع العقوبات الظالمة الجائرة عن السفير العميد أحمد علي عبد الله صالح وكلنا السفير أحمد علي عبد الله صالح. مجلس الأمن الدولي والأمم المتحدة ومنظمة حقوق الإنسان برفع العقوبات عن السفير أحمد علي عبد الله صالح رجل الأمن والأمان والتنمية رجل المحبة والسلام كلنا أحمد علي عبد الله صالح بالروح بالدم نفديك يا يمن. طالب المجتمع الدولي برفع العقوبات عن السفير أحمد علي عبد الله صالح كلنا أحمد عبد الله صالح. كلنا نطالب مجلس الأمن يرفع العقوبة عن أحمد علي عبد الله سفير اليمن وكلنا أحمد علي عبد الله. طالب مجلس الأمن برفع العقوبات على السفير أحمد علي عبد الله صالح رجل السلام والحرية والديمقراطية كلنا أحمد علي عبد الله صالح. بسم الله الرحمن الرحيم. نطالب الأمم المتحدة برفع العقوبات على السفير أحمد علي عبد الله صالح وهذا مطلب وطني لكل اليمنيين والمخلصين. نسأل أن برفع العقوبات عن السفير أحمد علي عبد الله صالح كلنا أحمد علي عبد الله صالح. نطالب مجلس الأمن الدولي برفع العقوبات عن العميد أحمد علي كلنا العميد أحمد علي. نطالب برفع العقوبات عن السفير أحمد علي كلنا أحمد علي. نطالب مجلس الأمن بفك العقوبات على أحمد علي عبد الله صالح كلنا سفير كلنا أحمد علي عبد الله صالح بالروح بالدم نفديك يا يمن.